برشا سالوني احنا مغرومين ب les voyages كيفاش نبداو به. نقول لكم اول حاجة تبداو بهم هما l'environnement نتاعكم اللي داير بيكم، les alentours نتاعكم، هكاك باش تبداو تسافروا، مش directement طف نلقى روحي في Nouvelle-Zélande. ابداو بال entourage نتاعكم، ابداو بتونس tout simplement، ولا ابداو بال gouvernorat نتاعكم. به نقول لكم انا par exemple كيفاش بديت. انا الولايات الكل في تونس مشيت لهم à part المهدية والقصرين، donc الباقي الكل نعرفهم ومشيت لهم وزرتهم الكل، و je sais la quasi-totalité des gouvernorats. كيفاش بديت؟ بديت من الاول هكاكا وحدي، من بعديك j'ai commencé مع la ministère de la jeunesse. نحيي زاد معناها comment dirais-je قصيت هذه شنو يقولوا المندوبيه؟ المندوبيه تقول المندوبيه باهي voilà. توا غادي نكمل؟ كمل. نحيي المندوبيه الجهوية للشباب في منوبه اللي هي فتحت لي المجال انه نكون un guide de randonnée معاهم هما ونمشيو لبرشا بلايص. بدي عملناهم الكل pratiquement، فهمت؟ مشينا من بنزرت حتىش لشنني نتاع تطاوين. Du coup voilà. Donc شنو ابداو انتوما par exemple، انا نعطي exemple نتاع واحد tunisois، به نقولوا تونسي معناها يسكن في تونس العاصمة. كيفاش يبدا؟ يبدا ب les alentours نتاعو، يمشي par exemple البوغرنين، يمشي بشوية بشوية، عرفت، للنحلي، يمشي لولاية منوبه. ولاية منوبه justement الناس اللي ما يعرفوهاش elle est gorgée de معناها de paysages merveilleux اللي هي قريبه على الاخر العاصمة، juste تمشيو l'extrémité نتاعها، l'extrémité occidentale تاع ولاية منوبه في طبربه شيرة جديدة. Donc باش تلقاو جبال، فما ثلج صب في العاصمة اللي هو صب في منوبه dernièrement. Donc نجموا تمشيو تبداو بولاية منوبه explorer côté richesse naturelle. من بعديك بشوية بشوية تمشيو لبنزرت. بنزرت bon تنجموا تمشيو مع les groupes de randonnée، اما يظهر باش يتغشوا عليا هما توا، اما je vais dire ça. ال randonnée قبل كانت بالحق c'est un art، وانا كنت نعمل فيها وحدي en solo. من بعديك خرجت مع وزارة الشباب وليت معاهم. C'est un art، فما des règles à suivre، فما حاجات pour respecter la nature et tout. تو ولات حمص وزبيب مخلطه، مش معناها ما تعملوش randonnée، لا، اما اعرفوا مع شكون تخرجوا، وانتم في حد ذاتكم كونوا مسؤولين على خاطر تونس بلادنا ولازمنا نحميوها. Donc كي تمشيو لبلاصه تنجموا تمشيو en randonnée ميسالش، اما ما تخليوش ال randonnée تولي c'est une industrie. هذه المشكلة، اني ولات industrie، ولات الهدف نتاعها ربح، خرج شي بلا من غير des règles d'art. Donc هذايا هو. ابداو بنزرت، تمشيو les caps نتاعهم. بنزرت اللي هي عروس الشمال نتاعنا معروفة على الاخر، تنجم تمشي les caps الكل. تبدا par exemple من غار الملح، تعمل tour كامل وتدخل زاده في وسط بنزرت، تمشي لجومين وسجنان، وفما des lacs برسمي hors des sentiers battus merveilleux، كيما ال barrage تاع جومين ولا غيره، ولا كيما كيف شقاق par exemple شير جومين ولا. بعد الشمال الغربي، الشمال الغربي جندوبه. جندوبه نعرفوها les clichés الكل اللي هي تبركه وعين دراهم. تبارك وين دراهم كيما في بني مطير par exemple، فما un centre نتاع des jeunes تنجموا تباتوا فيه بسوم رمزي على الاخر، ب 6000 ولا ب 7000 بال réservation، تعمل من قبل ساعات gratuitement زاده. فما centre نتاع عين سلطان وغيره وغيره. Donc امشيو لولاية جندوبه زاده. ولاية باجه، باجه معروفة ب les plaines نتاعها، بالجمال نتاع واد مجرده. Donc من تستور حتىش لتبرسق، لجبل القراعه، للجبه، مرورا. اعتبار ونفزه. باجة تقعد من احسن الولايات في الشمال الغربي، ما فيهاش كان الزابي والمخارق كهو، donc فيها كل شيء. من بعد الكاف، النسمه الكافيه، الكاف المزيانه، الكاف العاليه، بلاد يوغورتا، بلاد جبال نتاع ورغه. توا bon plus ou moins فما ال côté terrorisme juste في l'extrémité قريب ال frontière algérienne، اما ديما فما بلايص à visiter في الكاف. كيف كيف سليانه، سليانه بلاد الفلاقه، بلاد ولاد عيار وجبل وسلات وبودابوس. donc سليانه من مكثر للوسلاتيه، مزيانه ياسر à visiter، تنجموا تمشيو تكامبيو فيها، برقوا فيها والسرج. فما des centres كيما في بوسعديه وغيره وغيره. donc فما des centres، des auberges de jeunesse، فما دار شباب هذيك نتاع برقو، تنجموا تباتوا فيها ولا تنجموا تكامبيو في بلاصة sûre شوية ولا ما فيهاش خطر. donc هذه سليانه. نتعداو القروان. القروان ماهيش مقروض كهو، ماهيش جامع عقبه كهو، هذوكم زاد sont des musts لازم تجربوهم صحيح، اما لكن القروان اكبر من هكاك برشا. الارياف نتاعها مزيانه، pourtant معناها في ال côté social ils sont plus ou moins ماهمش développés، اما تقعد القروان مزيانه بالسبيخه، بالشبيكه، بسيدي عمر بوحجله، بالكل. من بعديك نمشيو لنابل. نابل الكابون المزيان اللي نحبوه الناس الكل، من سليمان حتىش الهواريه ديما فيها ما تشوف. نابل تتعدى على قربص، تشوف les sources géothermales، تمشي لجبل الرند اللي هو اعلى قمة في جبل عبد الرحمن، قليبيا المزيانه، ومنزل تميم وقربه وكل شيء. donc نتعداهم بعديك الزغوان. في زغوان تنجم تمشي تاكل كعك الورقه، تنجم تجيب دبوزه نسري معاك تعطيها للوالده وتجيب ماء زاده وتشرب الماء البنين نتاع زغوان. زغوان هي اكثر ولاية calme في تونس، je dis bien ça، حتى socialement حتى politiquement elle est calme، مزيانه ياسر، معناها يحلو فيها العيش. فيها ثاني اعلى جبل في تونس اللي هو جبل زغوان 1295 متر، معناها مزيانه ياسر، فيها des espaces نتاع camping، الجبل نتاعها il est trop sûr، معناها تنجموا تكامبيو فيه quelque soit في بوغابرين ولا في les alentours نتاع جبل. فما جراد وزاده فما plusieurs fermes écologiques نجموا تمشيو لهم غاديكا، عاملين des espaces كبار فيهم l'équitation، فيهم كل شيء في شيرة الفحص. donc voilà هذه زغوان. نتعداو لسوسه. سوسة نعرفوها الكل، جوهرة الساحل، نفيذة وتكرونة، à voir hors des sentiers battus. زاد كيف كيف سوسة زاد معروفة ب les plages نتاعها، مانيش توا انا باش نحكي عليها. المستير كيف كيف زاد الساحل الكل البنه نتاعو بالجم، bon الجم تابع المهديه، mais المستير زاد مزيانه ياسر à voir. نتعداو المهدية كيف كيف بقصر الجم نتاعها، بال festival نتاع المهرجان السيمفوني اللي فيها. المهدية c'est à voir، les petits ports نتاعها كيما الشابة وغيره. من بعديك سيدي بوزيد. سيدي بوزيد الكليشيه انه بلاد نتاع des mouvements sociaux نتاع، صحيح d'accord، معناها عاصمة الثورة وكل شيء، لكن بلاد safe، ناكد لكم، ناسها باهين على الاخر وتنجم تمشيو partout، un peu partout في سيدي بوزيد، كيما في بوهدمه par exemple، المحميه تاع بوهدمه اللي هي بين قفصه وسيدي بوزيد، تنجموا تمشيو لها. dernièrement تحلت les visiteurs ب l'autorisation، فما un guide local في المحميه هذه في بوهدمه، تنجموا تراو les vestiges نتاع السافانا. السافانا اللي تراوها تو في تنزانيا وتراوها في كينيا موجودة في بوهدمه توا، بك الجر نتاع الطلح هذاك اللي موجود كان في السيرينغيتي في l'Afrique orientale. donc à visiter. كيف كيف زاد القصرين ما مشيت لهاش، donc مانيش باش نحكي لكم عليها برشا، اما bon في ال piémont نتاع سمامه وفي ال piémont نتاع شعانبي تنجموا زاد تكامبيو وتنجموا تمشيو، اما puisque مشيت ليش ما نجمش نعطيكم اكثر معلومات. نتعداو القفصه. قفصه مزيانه ياسر. صحيح ونحن نقولوا ديما بلاد المناجم، وشنو باش نشوف فيها انا قفصه؟ justement تنجم tout simplement تشوف المناجم. احنا ما نعرفوش comment الفوسفات نتاعنا يستخرجوا فيه. ما يسالش نعمل انا visite ونشوف حاجة كيما هكا. كي واحد يبدا curieux ويحب يعرف بلاده باش من بعد نجم يحكي على الحاجات، يمشي par exemple les mines نتاع les phosphates، pourquoi pas يمشي للجبال و les petites oasis montagneux يلقاهم. donc c'est à visiter قفصه. نتعداو التوزر. توزر غنية عن التعريف، بلاد جريد، بلاد ابو القاسم الشابي، من نفطة حتىش العنق جمل، شبيكه، التمغزه، بلاد مزيانه ياسر. فيها les trois types d'oasis نجم تلقاهم، deux types d'oasis نجم تلقاهم غاديك، اللي هي l'oasis purement saharienne اللي تلقاه par exemple في الحامه نتاع جريد، ولا تلقاه في نفطه، معناها oasis في الصحراء في الرمل. وفما l'oasis montagneux اللي هو موجود في شبيكه وفي ميداس وفي تمغزه. donc à visiter. المدينة العربي مزيانه على الاخر نتاعها، وتراو بالرسمي le charme نتاع الصحراء موجود في توزر. قبلي بلاد l'erg oriental، العرق الشرقي الرملي الكبير، بلاد الصحراء، بلاد دوز، بلاد النفزاوه كما نقولوا احنا، بلاد الصحراء tout simplement، عيشه بنينه فيها وكل شيء. من بعد نتعداو الجابس. نقلت بكم للجنوب الشرقي. جابس مزيانه زاده وفيها plusieurs choses à voir. جابس الحاجة ال particularité فيها نتاعها اللي فيها بحر و plus ou moins des collines، جبل تنجموا تقولوا اللي هو في مطماطه، وفيها les oasis وفيها tout، معناتها تنجموا تلقاو فيها كل شيء. donc جابس à visiter، ال ville نتاعها والسوق القديم نتاع جاره وكل شيء. من بعد تنجموا تتعداو المطماطه، تشوفوا هذوكم les troglodytes et tout، تمشيو للشنني نتاع جابس وكل شيء، تشريو طرف حنة وتذوقوا اللاقمي وتتعرفوا على جابس. مدنين اللي يقول مدنين يقول جربه وجرجيس، ما هي جربه وجرجيس هكا هو. جربه صحيح bon نفتخروا بها في العالم، اما زاده ما هي جربه وجرجيس هكا هو. مدنين هي بني خداش وهي مدنين. donc فما plusieurs، هي جبل طبقه par exemple، c'est à voir. زاد عنده معناها une richesse internationale جبل هذاك، puisque فيه des roches اللي هما اكثر معناها هما موجودين في العالم كهو في جبل طباقه، اللي هو l'âge نتاعو le Permien، كيما احنا نقولوا Jurassic Park، مش Jurassique، هذا ال Permien قديم ياسر. le Permien موجود كان في le Permien marin موجود كان في جبل طباقه في مدنين. من بعد نتعداو لاخر ولايه، اما هي ديما الاولى في قلوبنا، اللي هي تطاوين. تطاوين اكبر ولايه، فيها pratiquement ثلث نتاع الجمهورية التونسية موجود في المساحة نتاعها في تطاوين. تطاوين dernièrement peut-être فما شكون عرفها dernièrement باللي صاير فيها، واما c'est à visiter بالحق، elle est tellement riche، tellement riche. فيها culturellement parlant فيها القصور نتاعها، اولاد دباب وكل شيء، فيها غمراسن، فيها des musées معناها à voir، فيها ال village نتاع شنني اللي هو village montagneux، فيها جامع رقود السبعة اللي فيها un mythe، c'est une légende. donc فيها الصحراء bien sûr، le pur Sahara في البرمة et tout. وجيبوا لي معاكم قرن غزال من تطاوين. c'est bon، الحمد لله يا ربي يا ربي، حكيت عليهم الكل.